مالي رايحة معك أنا أم تحسين على الغابة، أنا بعرف نواياكي، بدك تقتليني هنيك وتاخذي المصاري مشان تفتحي دكانة لجوزك الدب اللي مثل حكايتك. أنا كل كلام ما بينا يتغير بالكلام، أنا عايزة الرد حالا يا أما الخصام. إنه نعم. تروحي معي أنت حبيبتي على الغابة؟ إيه بروح. أنت لأنه حنونة. حبيبتي أنت محمود. عندك بارودة؟ عندي. عندك فرد؟ عندي. عندك جفت؟ عندي. حبيبتي كلاشينكو؟ عندي. عندك رصاص؟ عندي. ولعي قومي جيبيهم بقى. ليش بدك اياهم ام محمود؟ بدنا نروح على الغابة. نحن بنقوص الوحوش وقت يهجموا علينا. بنخاف على حالنا انا وياكي، مو مثل هي الدبة ما بتخاف على حالها. مزبوط. انا يا حبيبتي رايحة مشوار انا. بس لا تطولي. تروحي معي؟ لوين رايحة؟ مشوار حلو كثير. ما بقدر. ليك الموتوسيكل قدام. اطلعي اطلعي اركبي لك ركبة. بدي احرس لك البيت ام محمود. يلي بدك اياه. ديري بالك على حالك ام محمود. حاضر. ما عم يشتغل. قوي. لا لا هذا القشطمان. بعد يا ولد الإشارة فتحت يا ولد. مع حق الجن 3 ملايين مو قلال منوب. اي والله انا اذا رح لي 3000 بتنعقلي، شلون هي؟ الله يصبرها يا رب. من غير ما ينسرق لك. لا سلامتك. لقيتهم. شو هن؟ المصاري. طب وينهم؟ ما فشرتي، ما رح ادلك عليهم. شنو انت بدك تسرقي اليوم؟ تروحي قتل يا دبه. بعدي بعدي كمان كمان. هنو يا هنو. نعم ام محمود. قومي حبيبتي. لوين محمود؟ فوتي على المطبخ. لوين؟ ليش ام محمود؟ فوتي بعدين بقول لك فوتي. محمود ليش ام محمود بدي فوت على المطبخ؟ بقيني بعدين بقول لك، قلت لك تحركي. أوان. اوعك تسرقي شيء دبه. أنا كل اللي معك ما قبلنا بيتغير بالخصام، ما يزرد حالك يا أما. أنا حبيبتي محمود. روحي سكري الباب. لا لا يا أم محمود. روحي سكري الباب. لا لا يا طيبة. روحي بلا طيبة بلا ميتة، سكري الباب أوان. تعي افتحي الحنفية. لا لا وين؟ يا سلالة تعي. شي شي فوتي. طولي بالك ام محمود، لا تعصبي ام محمود. فوتي. كله بيصير ام محمود، بس بهدوء بهدوء ام محمود، بهدوء ام محمود، بهدوء. طولي بالك ام محمود، يستر عرضك لا تعصبي. انا ام محمود. انا ام محمود. انا انا ام محمود، انا حبيبتك انا. افتحي الحنفية. شو بدك بالحنفية؟ افتحيها بعدين بتعرفي. حاضر ام محمود. افتحي. طولي بالك ام محمود. افتحي. طولي بالك ام محمود. افتحي شو؟ اي حنفية فيهم ام محمود؟ حاضر ام محمود. افتحيها. هلا شوفي الملايين شلون بدها تنزل من البرميل تك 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 على الحنفية. لا سكرتيها. طولي بالك ام محمود، طولي بالك. خلي المصاري بالبرميل، لانه اذا نزلناهم هلا واخذناهم بتشوفهم ام تحسين وبتسرقهم. مزبوط. لكن خليهم بالبرميل احسن. خليهم بالبرميل. تعي نقلعها لام تحسين الدبة. منقلعها. تعي منقلعها. نقلعها ولا نريحهم؟ لا منقلعها. بس هنا حبيبتي هنا. محمود.